يوم واحد بالشهر وانا قابض راتب. ابو محمد، شنو هذا الكلاص؟ هذا ماي وجهي اللي ما بديته في يوم الاحد. بدا ال over مال ابو محمد. ابو محمد، حمودي دق الباب الصبح، شو يريد؟ راد ماسحه. ليش؟ مو صديقي جارحني، اريد امسح بكرامته القاع. زين انا ما عندي ماسحه، عندي درج يفيدك؟ شو اسوي؟ على مود ينزل من عينك. ابو الكحك. حبيبي فكرة. السلام عليكم حبيبي. قلبي. مشتاق لك، هم زين شفتك بشرفك. 300 بسرعة. شنو 300؟ 300 300. مال شنو 300,000؟ شنو مالي؟ ايش حكيت لك؟ شرحت لك، قلت لك استغاله على اليوم صار المنطح يا كعكي، 5 دقائق وارجع لك. لا اهدى اهدى وفهمني، مال شنو ال 300,000؟ البارحة بالتاكسي صار عنده استغاله عليها، صار المنطح. ايش قلت له؟ قلت له انتظرني اليوم اجيك. شنو ايش بيسايق؟ استغاله البارحة صار المنطح يا كعكي. طيب بشرف يجيب هسه تحسبها شقل الولد استغاله عليك صار المنطح، والله مو سالفة هاي. اصدقاء انتم لو شنو؟ وهذا اول نوع بالديانة اللي ما اعرف ليش اعطيته وما اعرف شو وقت حيرجعهن اصلا. قل لي بلا زحمة، عندك رقم ابو الصاروخية؟ ليش؟ مو متعارك ويا الوالدة، اريد ارجع المي لمجاريها. انا يجي يصير بي تالي عمري يجي. كي ابو عزه تقول مرحبا، ايش بيك؟ انعل ابو المرحبا وانعل ابو الوقت. شكو صاير؟ انا تال عمري هيك يصير بيه. صاير بيك؟ وقت خلاني احتاج اللي يسوى هنا هنا والما يسوى. صاير احكي لي. ما احكي، لا تحكي. جيب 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 300، جيب جيب. مال شنو هاي 300؟ نوبه يسال لك يسال، انعل ابو الوقت وهذا يحسب. جيب جيب جيب، خرب الوقت والله، خرب الوقت. نوبه يمشي علي ملزق. وهذا كان ويانا ثاني نوع اللي لازم تداينه وانت الممنون. شوف ابني، انت لازم تروح تشتري شرشف كلش طويل. ليش؟ حتى تمد رجلك على قد غطاك. هلا ابو سام الصباغ. كعكه زين لحقت عليك قبل لا تطلع. وين اطلع واعوفك؟ لك زوايا البيت كلها تذكرني بيك. وانا زوايا السيد كلها تذكرني بيك. عندي موضوع كلش مهم اريد احكي وياك. الواحد من يسافر شو يعرف؟ صديق لغات. مفتهمني. زين هو هذا الواحد نفسه اذا راد ينتشي وين ينتشي؟ على الحائط. الحايط الحايط. اذا راد يوقع وين يوقع؟ بالقاع غير. والقاع قاع الله. كعكه اعطيني 300,000. ما ليش؟ عندي مشروع راح يغير حياتي ويغير حياتك، وان شاء الله بعد ما احتاجك ولا تحتاجني. لا لا تحتاجني يعني بس. شنو هذا المشروع؟ 44. طارت 10 ملايين، استعجل. غير افتهم شنو هذا المشروع؟ مكرر 3 33. راح يخلصنا الجواز، استعجل. ايش بقى من الجواز؟ باقي 5 ملايين، ايفون 13 برو ماكس وسبلتين 1 طن. شنو هذا المشروع اللي ربحه 5 ملايين وسبلتين ايفون؟ شو لك علاقة بالتفاصيل يا حبيبي؟ اعطيني الفلوس. هذا رقم على المتراكم 7070. نسويها 71. 21. 150. 36. دقلبها تجيب يا معود. بس خلنا نكمل حساب. ايش قد بقى على الجواز؟ تؤجل الجوائز الى يوم غد. سبلت ما راح نحصل. ارتاحت؟ ايش عجب شو الفراي هالايام بالعشاء وما ابخاذ دجاج؟ ها؟ زين وسام فلوس ايش وقت؟ هاليومين هاليومين. والله انا انصحكم تروحون لابو حسين. وهذا الصديق اللي تداينه وتعرف ما راح يرجعهن، بس يبقى صديقك. شوف ابني، انت يا راد تروح تشتري خيار. بشرفك لا تقول للدنيا مثل الخيارة، يوم بايدك ويوم مدري وين. لا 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 لا، ابو المثل يقول الخيار اللي ما تعجبك تفشخك. ذيك الحجارة. انا هم كان حبالي الحجارة بس طلعت الخيارة. يا حبيبي الله يساعدك كعكي. هلا وسمسم. الحائط من يوقع وين يوقع؟ هاي ايش طلعت؟ شو ما حد يعرف الحائط وين يوقع؟ بالقاع. اخيك محتاج 300,000 ارجع لك اياهن على الراتب. وانت وين تشتغل اصلا؟ كيف تكذب؟ لا عاد راح ارجع لك اياهن راس الشهر تجيني فلوس. مو مقنعة. لا عاد حرجع لك اياهن على البنك. شنو؟ نكتة تحشيشه ضايج. سمسم انت ما ترجع فلوس. لك كعكي اخيك جا طفل صرت صعب عويل وما عندي لا حليب ولا حفاضات كعكي. يلا عادي عادي. شوف والله شوف المحروس ابنك. سمسم هاي لعابه تضحك علي؟ لا والله كحكي لك، هذا بالسيناريو كان طفل حقيقي بس الانتاج قصر جابوا لي لعابه. يعني هاي مو من ضمن خطوط الشخصية. لك حتى حوار كان عنده بس حذفناه. okay بعد. هاي الخوه، لك هاي الخوه. ابنك. وهذا النوع اللي بس يتبشبش ويظل ينق حتى بس تطيه. كعكي هم باوع على جيرانك. باوعت، شو تريد؟ داينت الكل داينه. وانت شو مسوي لي حتى داينك؟ هذا ما وجهي ذبيته على مودك، شو اسوي لك بعد؟ اقول لك ليش ما تروح للسوق؟ شو اسوي؟ تروح تبيعهن هناك، لا تبيعهن علي. كعك الحيط وين يوقع؟ اقول لك بس ما تزعل؟ لا.